السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي المترشحات والمترشحون للامتحان الوطني والجهوي 2020، مسلك العلوم الاقتصادية ومسلك التدبير المحاسباتي. إذا في هذا الفيديو السابع غنشوفوا التتمة ديال تصحيح الامتحان الجهوي لمادة القانون بطبيعة الحال. واللي بغى يتيليشارجي يعني هاد الامتحان راه غيمشي لا ديسكريبسيون غيلقى لو لين دو تيليشارجمون. اذا قبل ما نبداو تتمة التصحيح اناشدكم وارجوكم بتفعيل الاشتراك الى باقي ما درتوش الاشتراك ديالكم. اذا توقفنا عند لا كيسيون بطبيعة الحال بي، خرجناها في الفيديو بطبيعة الحال السادس. شفنا لي شارج ديديكسيبل، لي شارج نون ديديكسيبل، وقلنا كيفاش كنعرفوا لي شارج ديديكسيبل من لي شارج نون ديديكسيبل، يعني سولون لو كا، على حسب الحالة. دابا الآن عندنا لا كيسيون سي، كالكولي او تيتر دو ليكزيرسيس 2018، يعني لو ريزولتا فيسكال نت. إذا غنطلقوا من القاعدة اللي كتقول بانه لو ريزولتا فيسكال نت كتساوي الريزولتا كونطابل افون امبو بلس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون موان لو رابور ديفيسيتير. اذا عندنا الريزولتا كونطابل افون امبو تتساوي 650,000. لي ريانتيغراسيون حسبناهم انطلاقا من لو طابلو وصبنا بانهم كيساويو 39,300، وراح حنا حسبناهم في الفيديو السادس. لي ديدكسيون 184,500. هنا بالنسبة لي ديدكسيون عندنا فقط ان سول برودوي نون امبوزابل اللي كيتعتبر من لي ديدكسيون هما دوك لي ديفيدوند لي سو سون دي بارتيسيباسيون او لا دي ريفوني دو بارتيسيباسيون، راهم معطيين في المعطيات بطبيعة الحال. هنا كنفتح واحد القوس، لي ديفيدوند اللي هما دي ريفوني de participation, ce sont des produits non imposables اللي خصهم يتنقصوا. علاش؟ انا نشرح لكم كيفاش هاد لي ديفيدوند خصهم يتنقصوا. دابا لونتربريز الكترو رزق او لا سوسيتي الكترو رزق راه مستثمره في دي زاكسيون ديال اون اوتر سوسيتي، يعني شركه اخرى مستثمره فيها، يعني شاريه دي زاكسيون، وهادوك لي زاكسيون كيجيبوا ليها دي ريفوني، يعني مداخيل. دونك هادوك لي ريفوني يعني في الريزلتا كونطابل كنقصوهم، عفوا في الريزلتا كونطابل كنضيفوهم لحقاش سون دي برودوي، ولكن في الريزلتا فيسكال خصهم يتنقصوا. علاش خصهم يتنقصوا؟ pour ne pas avoir une double imposition. لحقاش هاد لي ديفيدوند sont déjà frappés par يعني لياس، يعني ديجا تحسبت عليهم لياس في لا سوسيتي ديالهم اللي مستثمره فيها لا سوسيتي الكترو رزق. اذا لا داعي باش نعاودوا نحسبوا عليهم لياس. الا عاودنا حسبنا عليهم لياس on aura une double imposition. Voilà. Donc, puisque حنا ضفناهم في الريزولتا فيسكال، اذا خصنا نقصوهم باش يتحيدوا بطبيعة الحال. اذا تو كالكول في غيعطينا بان الريزولتا فيسكال نت هي 504,800. نسيت ما هضرتش على الروبور ديفيسيتير. الروبور ديفيسيتير هنا ما عندناش في هذه الحالة، ولكن اشنا هو هذا الروبور ديفيسيتير؟ الروبور ديفيسيتير سيبوزون كيكون عندك مثلا ان اكزيرسيس كونطابل بريسيدون، بحال مثلا ناخذ مثلا 2019 كاكزيرسيس كونطابل بريسيدون، نعتبروا بان الكترو رزق دارت فيه واحد ديفيسيت. يعني اشنو هو لو ديفيسيت؟ يعني ريزولتا كونطابل نيجاتيف، يعني لي شارج ديالها كبر من لي برودوي ديالها، سي ان ديفيسيت. اذا هنا شنو كدير؟ فيسكالمون
عندها الحق دير لامبوتاسيون على الريزولتا الا كانت بوزيتيف في 2020. يعني هذيك الريزولتا نيجاتيف كتعاود تنقصها من الريزولتا بوزيتيف ديال 2020. هو ما يسمى بلو روبور ديفيسيتير. لو روبور يعني جات من لو فيرب روبورتي، كان روبورتيو يعني هذاك لو ريزولتا نيجاتيف حتى ل 2020 عاد باش كنقصوها. يعني علاش دونك لا لوا فيسكال تيقول هكا. دونك دابخي لو طابلو دي باغيم دو لياس، راه عندكم لو طابلو اللي فيه الباريم ديال لياس. اون شنو عندنا 504,800 اللي هي ريزولتا فيسكال نت محصوره ما بين 300,000 واحد ومليون. الوغ اون اورا ان طو دو 20% et un montant à déduire de 30,000. دونك لياس تيوريك هذه هي القاعده ديالها بين قوسين لو ار اف ان هي الريزولتا فيسكال نت اللي حسبنا فوا لو طو موان لو مونطون ا ديدوير. دونك 504,800 فوا 20% ناقص 30,000 غيعطينا لياس تيوريك 70,960 درهم. ولكن هذه غير لياس تيوريك يعني نظريا، ولكن باش نعرفوا فينالمون لياس ا بي اون دوا كالكولي خصنا نحسبوا ما يسمى بلا كوتيزاسيون مينيمال. ولا كوتيزاسيون مينيمال هذه هي العلاقه ديالها لا باز دو كالكول دو لا كوتيزاسيون مينيمال فوا لو طو دو لا كوتيزاسيون مينيمال. اذا لا باز دو لا كوتيزاسيون مينيمال هو 0.5% فوا لو طو اللي هو 496,500 اللي غتعطينا 24,825. هذه هي لا كوتيزاسيون مينيمال. وباش نعرفوا لياس ا بي كنقارنوا لا كوتيزاسيون مينيمال مع لياس تيوريك وكناخذوا الاكبر فيهما. اذا هنا الاكبر فيهم بجوج هو 70,960 اللي هي لياس تيوريك. دونك لياس ا بي غتساوي لنا لياس تيوريك غتساوي 70,960. السؤال الموالي كالكولي لو ريليكا دو لياس. اشنا هي لو ريليكا دو لياس؟ باش نشرحها هنا خصكم تعرفوا بانه مثلا حنا دابا في 2020 كيفاش غادي لي زونتربريز كيخلصوا لياس ديالهم. لي زونتربريز اولا لي سوسيتي كيخلصوا لياس ديالهم ديال 2020 بناء على لياس دو ديال 2019. علاش؟ النظام يعني الضريبي داير هكا لانه منطقيا 2020 مازال ما كملاتش. دونك لياس اللي غنخلص في 2020 كنخلصها بناء على لياس دو ديال 2019. دونك دو لا ميم مانيير لياس ديال 2018 ا بي شحال صلنا؟ راه هي 70,960. ولكن لياس اللي دو في 2017 واللي هي باش خلصنا في 2018 راه هي 60,000. دونك هنا يعني الحساب كما كنقولوا في الدارجه ما جاش مقاد. يعني لونتربريز او لا سوسيتي الكترو رزق خلصات 60,000، ولكن ملي جا ليكزيرسيس صبناها بانها حقات. يعني بالنسبه ملي كالكولنا لياس صبناها بانها خصها تخلص 70,960. دونك خصها تزيد تخلص واحد الجزء اللي هو لو ريليكا دامبو اللي هو 70,960 ناقص 60,000 اللي غيعطينا 10,960 درهم هو لو ريليكا دامبو. دونك لا كيسيون الاخيره calculer le premier acompte provisionnel de l'IS au titre de l'année 2019. إذا كما قلت لكم باش نحسبوا لو بروميي اكونت بروفيزيونيل ديال l'IS ديال l'année 2019 on va se baser sur l'IS دو ديال 2018.
وباش نشرح لكم هذه القضيه يعني بشكل واضح، غنشوفوا هذا الطابلو هذا. هذا الطابلو هذا فيه 3 كولون، عندنا لي زاكونتس وعندنا لو مونطون وعندنا دات دو بايمون. دونك لياس في العام كتخلص على 4 ديال الاجزاء اللي هما 4 ديال لي زاكونتس. عندنا لو بروميي اكونت كيكون في 31 شهر 3، ها هي مكتوبه في الدات دو بايمون يعني في لا كولون الاخيره، في 31 شهر 3 ان. الدوزيام اكونت كيتخلص في 30 شهر 6 ان يعني في لاني ان. لو تخوازيام اكونت كيتخلص في 30 شهر 9 ان. ولو ديغني اكونت اللي هو لو كاتريام كيتخلص في 31 شهر 12 ان. بقى لينا لو مونطون. اذا لو مونطون كتلاحظوا ديما عندنا 25%، يعني كنقسموا لامبو دو على 4 حيت 25% هي الربع. ولكن لاحظوا معايا شنو مكتوب هنا، مكتوب ان موان 1 يعني 25% دو لامبو دو اون ان موان 1. علاش؟ لان كما قلت لكم قبل قليل لي زاكونت المونطون ديالهم عنده علاقه بلامبو دو ديال لاني ان موان 1 وهو اللي غيتخلص في لاني ان. يعني اون اني ان لياس ديالها اللي غتخلص سو فورم داكونت بروفيزيونيل كنحسبوها بالاعتماد على لياس دو ديال السنه التي قبلها. هذا علاش عندنا هنا ان موان 1. اذا رجعوا دابا ليكزيرسيس ديالنا بالنسبه ل 2019 قلنا غنعتمدوا على لياس دو ديال 2018. اذا لو بروميي اكونت بروفيزيونيل شنو غيساوي 25% يعني الربع في 70960. 70960 راه هي لياس دو ديال 2018. ولكن ما ننساوش الروليكا. الروليكا هي داكشي اللي بقى لينا من 2018، لحقاش في 2018 كان ان ديكالاج. هي خصها تخلص 70960 ولكن خلصات غير 60000، و 70960 ناقص 60000 راه قلنا هي 10960 اللي هي الروليكا. ديما الروليكا كتخلص في لو بروميي اكونت زائد 17740 اللي غيعطينا 28700. دونك سات اكونت اللي هو 28700 سورا بايي au 31/3/2019. سيبوزون كون قالوا لكم مثلا اشنا هو لو دوزيام اكونت لو مونطون ديالو. اذا لو مونطون ديالو غيكون هو 17740 يعني هو 25% في 70960. لا ميم شوز بالنسبه للتروازيام اكونت كذلك 17740. ونفس الشيء بالنسبه للكاتريام اكونت كذلك 17740. اذا بهذا نكون قد اتممنا يعني التصحيح ديال الامتحان بطبيعه الحال الخاص بماده القانون اللي كيتعلق بلياس. عفوا. دونك كيبقى لكم اون سول بارتي اللي هي لو كود دي ترافاي. اذا يعني الفيديو المقبل سأقوم بإنجاز فيديو يتعلق بلو كود دي ترافاي. إلى ذلك الحين لا تنسوا تفعيل اشتراككم، وشكرا على يعني وفائكم بطبيعة الحال.